شايفين بقى كمية المواعين اللي كانت متراكمة عليا؟ بجد بحس ان لما بنسيب اي طبق او حلة كده في الحوض بتزيد، معرفش بتيجي منين. عاوزه اقولك كمان حصل ان انا اول ما فضيت الحوض كده لقيت كارثة بجد في الحوض. كملوا الفيديو للاخر عشان تشوفوا ايه اللي حصل وما تنسوش تشتركوا في القناة لو انت اول مرة تشوفوها، وتشجعوني بلايك حلو. بجد مش هتخسروا اي حاجة، بس هتساعدوني انا بالاشتراك. بدأت بقى ان انا اول حاجة افضي الدنيا كده من حواليا واشوف الاكل اللي هو خلاص هيترمي. بدأت ان انا احطه في حلة وافضي الدنيا كده بحيث ان انا اعرف اغسل وما بقاش متراكم جنب حاجات كتير. يعني بفضي مكان من الاخر عشان خاطر ابدا ان انا احط فيه المواعين المغسوله والمواعين اللي انا هشطفها والكلام ده كله. فبدات بقى ان انا اجهز اول حاجه السلكه واشوف ايه اللي حواليا من مواعين وافضيها والاكل والكلام ده كله، بحيث ان انا اقدر اشتغل من غير ما حاجه تضايقني. بدأت اول حاجة بقى ان انا ابل السلك كده بالمية وبعدين احط عليها الصابون. وبدأت طبعا باول حاجة الكوبايات زي ما احنا متعودين دايما ببدأ بالكوبايات. وبجد الكوبايات ما كانتش كتير، اللي كان كتير بجد الاطباق والحلل كانت كتير جدا وكانت متراكمة يعني. وانا بحبش المواعين اللي يكون لازق فيها حاجة. الكوباية الطويلة دي لقيت ان هي لازق حاجة فيها في القعر ما كانتش راضية تطلع خالص بالسلكة، فسبتها بلتها بالمية وسبتها للاخر خالص، بحيث ان هي تكون ايه خلاص اللي فيها داب، وابدا ان انا اغسلها عادي وتبقى سهله معايا في الغسيل. وبدات بقى ان انا اغسل هنا الاطباق اللي هي الصغيره الاول، ولقيت الطبق دوت فيه حاجه معرفتش اغسله، فبدات ان انا ابله هو كمان واسيبه على جنب. الحاجه اللي بلاقيها يعني لازق فيها حاجه ببلها بس وبسيبها على الجنب، والباقي الحاجات اللي هي سهله معايا في الغسيل بغسلها. يعني لقيت الاطباق سهله معايا فبدات ان انا اغسلها واسيب الحاجه التانية ابلها. بليت الطبق الصغير وبليت الكوبايه وبدات ان انا اغسل بقى الاطباق. بكسل بجد ان انا اعمل الحاجات دي لوحدي، فببدا ان انا اشاركها معاكم. لو انتوا وصلتوا لحد هنا ما تنسوش بجد تضغطوا على الاشتراك واللايك، مش هتخسروا اي حاجه. عاوزه اقول لكم ان انا كنت هتعور كمان، هتشوفوا دلوقتي بعد ما افضي الحوض هتشوفوا ايه اللي حصل. بدات بقى ان انا اغسل كل الاطباق كده الاول اللي هي سهله معايا. بحب اغسل الاطباق عادي. والطبق ده كمان معرفش هو سرح ليه، لقيته نزل كده لوحده على الرخامه، معرفش ايه اللي حصل. بدات بقى ان انا اكمل كل الاطباق كده اللي معايا. شايفين ببدا ان انا اشيل الصينيه كده وادور على الاطباق الاول واخلصها الاول. بدات بقى ان انا اشطفهم على طول، ما بحبش اسيب الصابون فيهم علشان خاطر ما يلزقش. ده يعني واحده بواحده كده اشطفهم على طول. وطبعا ده بيسهل عليا ان انا اسيب مكان حواليا ان انا اغسل فيه حاجه تانية او احط فيه حاجه تانية، فبخلص واحده واحده كده. عاوزه اقول لكم اسهل حاجه ممكن تعملوها بجد هي الاطباق والكوبايات. بحب اخلص منهم الاول، بيبقوا سهلين بالنسبه لي. يعني ببدا بشويه حاجات سهله كده. ولقيت تاني اطباق في الحوض، بدات برضو ان انا اغسلها، ما لقيتش الاطباق خلصت. انا كنت بحسب كده ان خلاص الاطباق خلصت وابدا بقى في الحلل. انا ما بحبش اصلا اغسل الحلل، فبدات بقى ان انا اغسل فيهم كده لما فر يعني. فبدات ان انا ابدا فيهم واحاول ان انا اخلصهم برضو. بس انا كده يعتبر في الوقت دوت خلصت يعني كتير، انجزت برضو. لقيت حله كمان بدات برضو ان انا اغسلها. واللي هنا بقى الدورق اللي هو البامبي دوت، بدات ان انا لقيت فيهم حاجات لازقه برضو، حطيت فيهم ميه وسبتهم برضو لحد ما يبوشوا كويس قوي. عاوزه اقول لكم طول ما الحاجه المحطوطه في الحوض ديت بتبدا تنزل على الميه بتبوشها. يعني لو عندكم حاجه بقى بتبقى لازقه والكلام ده والاطباق والحاجات دي بتسيبوهم ما تبوش عادي في الحوض، وطول ما انتوا بتشطفوا الحاجه فوقها بتبقى ايه بتبوشها وبتنزل عليها ميه والكلام ده كله، فبتبقى مسهله برضو معايا الحوض. طبعا الطاسه ديت هي لونها كده شكلها كده ما بيتغيرش، فغسلتها من النص وبدات ان انا اشطف بقى الحله اللي معايا برضو عشان افضي مكان. حاولت بقى ان انا اغسل الدرق مع بجد ما جاش معايا خالص ان انا اغسله، فبدات ان انا ابله كده. بليتهم الاتنين وسبتهم على جنب، واللي لقيته سهل معايا بدات بيه الاول والتاني سبته على جنب. بدات بقى ان انا اخد الطبق دوت وكان فيه برضو اكل مش هنحتاجه فرميته. بدات بقى ان انا اغسل الكوبايه اللي انا سايباها من اول المواعين تبوش.
والطبق برضو اللي انا سبته يبوش بدات ان انا اغسله برضو بالسلكه كده، لقيته خلاص يعني لقيت بقى واحد من الذرة اللي انا بليته بالميه بدا ان هو يفك الحاجات اللي فيه كده، فبدات ان انا اغسله الاول واسيب اللي هو لازق فيه شويه، اسيبه برضو على جنب لحد ما يفك خالص عشان ما يتعبنيش يعني في الغسيل. وببدا ان انا بغسل مكانه حاجه تانية يعني مش لازم دوت. بغسل بقى السكاكين المعالق الكلام ده كله. بدات برضو ان انا اشوفه عندي امل ان انا اغسله، ما لقيتوش برضو فك، فسيبته على جنب لحد ما تنشف يعني تدوب كل حاجه فيه. بدات بقى هنا ان انا اشطف الكوبايه اللي انا غسلتها والسكاكين والدورق. ودي ماشة كنا اللي هي بتتشال بيها في الشوي. ولقيت الطبق ده كمان البولة دي ما لقيتهاش برضو فكت. بصوا بقى دي الكارثة اللي حصلت معايا اهوت. بدأت ان انا افضي الحوض لقيت كوباية مكسورة وكانت هتعورني. الحمد لله اتعورت تعويرة خفيفة يعني، لقيتها مكسورة في الحوض. كنتش عارفة ان في كوبايات في الحوض، فطبعا كل المواعين اللي كانت فوقها دي ضغطوا عليها فاتكسرت. انا ما كنتش حاسة. غسلت الكوبايتين اللي كانوا باقيين ولقيت واحدة من الكوبايات مكسورة، شايفين هطلعها دلوقتي قدامكم. الحمد لله يعني ربنا ستر. شلت بقى الكوبايه اللي اتكسرت كده والحمد لله يعني رميتها. انا اتعورت تعويره خفيفه فالحمد لله. كانت مشكله بجد ان انا ما كنتش عارف ان في كوبايه تحت، فكل المواعين اللي كانت فوقها ضغطت عليها واتكسرت وانا بحط ايدي وما كنتش متخيله ان في حاجه، فعورت ايدي يعني. الحمد لله تعويره خفيفه كده وعدت. بدأت ان انا اكمل بقى غسيل كل المعالق والحاجات اللي هي البسيطه اللي بتبقى في الاخر دي عشان كنت كده خلصت. ولقيت سلكه كمان قديمه فرميتها. وشفت البولة ديت سبتها تحت كده وانا بشطف الكوبايات اللي اسمها ايه يا ربي المعالق، بشطفهم كده ونزلت على ميه بحيث ان هي تدوش كل اللي فيه. يعني بستغل وانا بشطف اي حاجه كده ان الميه دي تنزل على البوله اللي هي مبلول يعني فيها حاجات ماسكه، بحيث ان هي ايه تنضفها. وغسلت بقى البوله وغسلت الدورق وغسلت كل حاجه. خلاص الحمد لله انا خلصت، وكنت خلصت بجد وتعبت جدا الحمد لله يعني. بس المهم اهم حاجه ان انا خلصت. متنسوش تشتركوا بس اهم حاجه.